زجاجة شراب صغيرة يفترض أنها تعالج السعال لدى الأطفال، لكنها كانت سماً قاتلاً فتك بأرواح 19 طفلاً في الهند حتى اللحظة، جميعهم دون سن الخامسة. نيلش سوريافانش اشترى لابنه صاحب ال3 سنوات شراب كولدريف المسموم دون أن يعلم خطورته، ورغم تناول الطفل للعلاج إلا أن وضعه تدهور فنقل على الفور إلى المستشفى، حيث اكتشف الأطباء وجود تلف حاد في كليتيه. الطفل كافح من أجل البقاء لأسابيع إلى أن فارق الحياة بمستشفى في ولاية ماديا، وأعيد جثمانه لأهله المفجوعين. التحقيقات الرسمية أظهرت أن الشراب من إنتاج الشركة سريسن فارما، واحتوى على مادة ثنائي إيثيلين جلايكول السامة وبكميات تفوق الحد المسموح به بنحو 500 ضعف. وعليه ألقي القبض على مالك الشركة التي صنعت الدواء وحظرت العلامة التجارية. وكثفت السلطات جهودها لإتلاف العينات المتبقية في الأسواق، بالإضافة إلى تحذير المواطنين من تجنب شرابين آخرين للسعال. أظهرت نتائج اختبار عينات عشوائية منها احتوائها على المادة الكيميائية السامة نفسها.